10 يجيب transport على 4 يحطهم في 80 كيلومتر. هذه مدة من 4 لدرك، هذه مدة 6 سوايع هما يتمشاو. راك تشوف فيه ما مش داخلين درك من 4 صباحا حتى 10، هاي الساعة. نعم صور شحال ساعة، صور شحال ساعة، كم الساعة؟ هاي 10، هاي الساعة 10. يخلصوا 1,500,000 على البلاصة، يخلصوا 1,500,000 على البلاصة باه يدخلوا للقام من برج باجي مختار للقام. هما ما يدخلوش للقام، يحطوهم في 80 كيلومتر مع الفجر 4 تاع الصباح. هذه الوقت 6 سوايع يدوها مشية، منهم اللي يلحق ومنهم اللي يضيع في الطريق، منهم تقريبا البعض يلحق والبعض يضيع في الطريق. ولكن تسيب هذه السياسة اللي راهي تدور في الجزائر لإعمارها الإفريقية. هاي البلاصة، هاي شوف ال kilométrage اللي راه فيه. هاي برج باجي مختار 650 كيلو، يعني.